د دوی په ټلیفون به ټرای کړي خو دوی نو عمرې لا تللي وه چې څنګه رالل ټلیفون یې وکړی زه به سبا دعا کې شریکېږم تاسو به تپوسونه کول چې هغوی به راځي او که نه نو ما به ما ته پته نشته بیګا سره ما ته پته لګېدلې ده او ستړي ستومانه دي هغوی هم راغلي دي نو هغوی به یو څو خبرې کوي او انشاءالله د هغې نه بعد به بیا زه د جماعت لایحه عمل مختصر یو څو خبرې کوم او بیا به موږ انشاءالله په ګنټه کې دننه پروګرام ختمو او تاسو له به اجازه درکوو خو تاسو به په مینه باندې ناست یئ ستاسو د ټولو وعده ده ټول عهد کوئ په مینه به ناست یئ پاسئ به نه او ښه کلک به ناست یئ چې موږ دوی ته دا ښکاره کړو چې زموږ مینه په قرآن او په سنت باندې ده الله دې موږ ټولو له توفیق راکړي جناب مولانا نثار فاطمي الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أيها الأحبة الكرام ضيوفنا الكرام علماؤنا العظام طلبة الكرام وعامة المسلمين الحاضرين في هذا المجلس المبارك والمستمعين في داخل الباكستان ومن جميع أنحاء العالم أرحب بكم وجئتم أهلا ووطئتم سهلا وأرحب بالترحيب ضيوفنا الكرام الأساتذة والدكاترة من جمهورية مصر العربية الأستاذ الدكتور يوسف مصطفى أستاذ اللغويات بجامعة أزهر بمصر الشريف والأستاذ الدكتور محمد عبد الوهاب الراسخ أستاذ التفسير وعلوم القرآن بجامعة الأزهر الشريف بجمهورية مصر كذلك أخص بالترحيب المستشار في الديوان أستاذ أسد قيصر. أيها الأحبة الكرام أذكر المنهج التفسيري لمشايخنا الكرام الذي أسسه شيخ القرآن علامة محمد طاهر رحمه الله تعالى والآن يؤسس هذه الجمعية فضيلة الشيخ أستاذنا الكريم العلامة شيخ القرآن والحديث محمد طيب طاهري حفظه الله. أيها الأحبة لا بد أن نشكر كما كان في البداية دروس قليلة والناس قليلين جدا والآن الحمد لله ثم الحمد لله هذا الجمع الغفير هذا من شكر الله ونعم الله علينا فلا بد أن نشكر الله تعالى كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لا يشكر الناس لا يشكر الله كذلك قال الله تبارك وتعالى لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. والآن أذكر لكم بالاختصار حتى يسمع ضيوفنا الكرام المنهج المتبع لمشايخنا الكرام في التفسير.
المنهج التفسيري لمشايخنا الكرام، فهم يفسرون القرآن حسب الترتيب التالي. أولا يذكرون الترتيب السور من حيث المصحف الذي بأيدينا، كذلك بالترتيب النزولي. ثانيا يذكرون فضائل السور أو فضل السور أو فضل السورة التي تقرؤونهم. ثالثا أسماء السور أو أسماء السورة. رابعا ربط السورة بما قبلها من السور، كذلك الربط بين الآيات القرآنية. خامسا تحليل ما أشكل من معانيها من القرآن الكريم الذي ظاهره التعارض. سادسا امتيازات السورة، أي بماذا تميزت هذه السورة عن غيرها. سابعا محور السورة أو زبدتها. ثامنا وأخيرا يشرح السور عبر المنهج الصحيح الذي فسره أصحابنا وكذلك أتباعهم وأتباع أتباعهم، أي تفسير القرآن بالمنهج الصحيح، وهو تفسير القرآن بالقرآن، كذلك تفسير القرآن بالحديث النبوي الشريف، وكذلك تفسير القرآن بأقوال سلف الصالحين وأتباع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الأحبة الكرام، والآن مع الطفل الذي يقدم لكم النشيد. نشيد الوطني المصري. بلادي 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 لك حبي وفؤادي، مصر يا أم البلاد أنت غايتي والمراد، وعلى كل العباد كم لي لك من أيادي. بلادي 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 لك حبي وفؤادي، مصر أنت أغلى درة فوق جبين الدار غرة، يا بلادي غيشي حرة وأسلمي رغم الأعادي. بلادي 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 لك حبي وفؤادي، وعلى الله اعتمادي. بلادي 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 لك حبي وفؤادي، باتحادهم واتحادي. بلادي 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 لك حبي وفؤادي. مصر وباكستان زندباد، مصر وباكستان زندباد، مصر وباكستان زندباد. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله وحبيبي الطيب معلمنا، وحبيبي الطيب معلمنا. هذا القرآن والهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يعذبنا، لا شيء سواه يعذبنا. كتاب الله كتاب
يعذبنا فلنعمل به. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله وحبيب الطيب معلمنا، وحبيب الطيب معلمنا. هو معجزة الله الكبرى، هو معجزة الله الكبرى. عن سر الكون يحدثنا، فلنعمل نحن بمنهجه. هيا يا قلب هلم بنا، هيا يا قلب هلم بنا. هو معجزة الله الكبرى. عن سر الكون يحدثنا، فلنعمل نحن بمنهجه. هيا يا عجم هلم بنا، هيا يا عجم هلم بنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله وحبيب الطيب معلمنا، وحبيب الطيب معلمنا. مولانا محمد طاهر صاحب زندباد، مولانا محمد طاهر صاحب زندباد، مولانا غلام الرحمن صاحب زندباد، مولانا محمد طيب صاحب زندباد، مولانا غلام حبيب صاحب زندباد. مشر يمان زندباد، مشر يمان زندباد. پنجپیر زندباد، پنجپیر زندباد. هذا ما سمعتم من الطفل المبارك، نسأل الله أن يبارك له في عمره. النشيد الجميل الطيب. والآن مع كلمة الدكتور الأستاذ محمد عبد الوهاب الراسخ، أستاذ التفسير وعلوم القرآن بجامعة الأزهر الشريف بجمهورية مصر. بكل حب واحترام وشوق، بكل حب واحترام وشوق نستقبلك ونفرش طريقك. بكل حب واحترام وشوق، بكل حب واحترام وشوق نستقبلك ونفرش طريقك بالورد، ونفرش طريقك بالورد، ونعطر حبرات الكلمات بالمسك والعنبر، وننتظر الإبداع مع نسماته وسكونه لتصل همسات قلمك وبيان لسانك إلى قلوبنا، لتصل همسات قلمك وبيان لسانك إلى قلوبنا وعقولنا. زادت زهرة بقدومك إلى حديقتنا المزهرة. والآن مع كلمة أستاذ الدكتور محمد عبد الوهاب الراسخ حفظه الله. تفضل مشكور. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بالعالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق. أحييكم بتحية الإسلام، سائلا المولى عز وجل أن يكرمهم وأن يجزيهم خير الجزاء. والحق أننا نجتمع هنا اليوم لنحتفل بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. والله إن الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وصدق من قال: صلاة الله ربي ذي الجلال على نور الهدى باهي الجمال، وتسليم من المولى القديم على طه المكمل بالكمال. له وجه جميل لو تراه ترى قمرا منيرا في العلال، له شعر يحار العقل فيه ويختطف الفؤاد بلا اختلال. حبيبي جل من سواك خلقا ولم يخلق مثيلك في الرجال، كساك الحسنى أكمله وخصك بتاج النور مع حسن الخصال، وفوق المرسلين رفعت قدرا وكملك المهيمن بالكمال. فما في الملك مثلك من رسول، حويت الفخر والرتب العوالي، وحزت الفضل من دون البرايا، ونلت العز مع كل الأمال. وحبك يا حبيبي فرض عين، وقلبي فيك مشغول وبالي. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. والحق أيها الإخوة أننا إذا كنا نجتمع اليوم لنتكلم عن دور السنة في رد البدع، فيمكن القول بأن من أخطر أنواع البدع الموجودة اليوم تلكم الدعاوى المسمومة والأفكار المشبوهة التي تحاول هدم السنة النبوية المشرفة، وذلك بدعوى الاكتفاء بالقرآن وحده. ومع الأسف تصدر هذه الدعاوى من جماعات يطلقون على أنفسهم القرآنيون. هذه الجماعات التي تطلق هذه الأكاذيب يسمون أنفسهم القرآنيون، ووالله إن القرآن منهم براء. والمؤسف أيضا أن هذه الجماعات تصدر لهم اليوم مئات الكتب وتتاح لهم مئات البرامج. الأمر الذي يتطلب منا أن نقف اليوم وقفة لنبين فيها ضلالهم وجهلهم. نعم، ينبغي أن نعلم شبابنا اليوم أن السنة النبوية حجة على الأمة كلها، ومعنى كونها حجة وجوب العمل بمقتضاها. وهذا ليس كلاما إنشائيا، بل هو حقيقة مؤصلة بالأدلة الشرعية من القرآن والحديث والإجماع والنظر العقلي. نعم، لو نظرنا في القرآن الكريم سنجد أن به العديد من الآيات التي تثبت حجية السنة، ويمكن أن نصنف تلك الآيات إلى 3 أصناف. الصنف الأول: هناك آيات تربط
يضبط إيمان الإنسان بوجوب طاعة رسول الله واتباعه. ومنها قوله تعالى: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وقوله تعالى: إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله. والصنف الثاني من الآيات آيات تثبت لرسول الله طاعة مستقلة. ومنها قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. يقول الإمام ابن القيم: السر في تكرار الفعل أطيعوا هو أن فيه إشارة إلى أن لرسول الله صلى الله عليه وسلم طاعة خاصة. والصنف الثالث من الآيات آيات تثبت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم هو الذي وكل إليه مسؤولية تبيين القرآن وشرحه. ومنها قوله تعالى: وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. هذا من القرآن. لو نظرت في السنة والأحاديث ستجد أن هناك أحاديث كثيرة تثبت حجية السنة النبوية، بل تثبت إعجازا نبويا، حيث إن رسول الله صلى الله عليه وسلم تنبأ منذ أكثر من 1400 سنة بظهور هذه الجماعات الشيطانية التي تريد الاكتفاء والاقتصار على القرآن وحده وتريد هدم السنة. فقال فيهم رسول الله في الحديث الصحيح: ألا إني أوتيت القرآن ومثله معه، ألا يوشك رجل شبعان متكئ على أريكته يقول: عليكم بهذا القرآن، فما وجدتم فيه من حلال فأحلوه، وما وجدتم فيه من حرام فحرموه، ألا وإنما حرم رسول الله هو عين ما حرم الله. ويقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قالوا: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. وإذا ذهبنا إلى الإجماع سنجد أن الأمة الإسلامية مجمعة سلفا وخلفا على حجية السنة المطهرة، وأنها مصدر تشريعي كالقرآن الكريم، حتى إن الإمام الشافعي يقول: أجمع الناس على أن من استبانت له سنة رسول الله لم يكن له أن يدعها لقول أحد من الناس. وإذا ذهبنا إلى النظر العقلي نقول لهؤلاء ولهذه الجماعات، نقول لهم: لو اقتصرنا على القرآن وحده ستضيع الشريعة كلها. نعم، لو اقتصرنا واكتفينا بالقرآن وحده الشريعة كلها ستهدم. لماذا؟ لأن معظم التشريعات جاءت في القرآن الكريم مجملة، ولكن من الذي فصلها؟ الرسول صلى الله عليه وسلم. من الذي بينها وشرحها؟ السنة المشرفة. فلو اكتفينا بالقرآن وتركنا السنة
الشريعة كلها ستهدم. ولذلك لما وقف رجل أمام سيدنا عمران بن حصين وهو من الصحابة الكرام، قال له هذا الرجل يكلم هذا الصحابي الجليل وقال له: إنكم تحدثوننا بأحاديث لا نجد لها أصلا في القرآن. فقال له سيدنا عمران وقد احمر وجهه غضبا، قال له: يا هذا قرأت القرآن؟ قال: نعم. قال له: فهل وجدت فيه صلاة الظهر 4 وصلاة العصر 4؟ قال: لا. قال: فعمن أخذتم ذلك؟ ألستم عنا أخذتموه وأخذناه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ ثم قال له: يا هذا قرأت القرآن؟ قال: نعم. قال له: فهل وجدت فيه في كل 40 شاة وفي كل درهم كذا وكذا؟ قال: لا. قال: فعمن أخذتم ذلك؟ ألستم عنا أخذتموه وأخذناه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ ثم قال له: قرأت القرآن؟ قال: نعم. قال: فهل وجدت فيه طوفوا بالبيت 7 واركعوا خلف المقام 2؟ قال: لا. قال: فعمن أخذتم ذلك؟ ألستم عنا أخذتموه وأخذناه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ ثم صرخ فيه سيدنا عمران وقال له: أما سمعت الله عز وجل يقول: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا؟ نعم والله، السنة وحي كالقرآن، السنة مصدر تشريعي. يجب أن نقف جميعا ضد المحاولات التي تحدث بين وقت وآخر لتنال من مكانة السنة النبوية. وأحب أن أختم كلمتي بأن أبين بأن الأزهر الشريف وعلماء الأزهر الشريف كان لهم دور بارز في الذود عن حمى السنة النبوية المطهرة، وألفوا في ذلك عشرات بل مئات الكتب. فها هو الدكتور محمد عبد الله دراز يؤلف كتابا عن السنة النبوية المشرفة ويسميه الميزان بين السنة والبدعة. وفضيلة الشيخ عبد الحليم محمود ألف كتابا وسماه الرسول صلى الله عليه وسلم وسنته التشريعية. والدكتور محمد أبو شهبة ألف كتابا سماه دفاع عن السنة والرد على شبهات المستشرقين والكتاب المعاصرين. وفي الختام، ونحن في هذا المجلس النوراني المبارك، مجلس صاحب الفضيلة الشيخ محمد طاهر الذي نذكره دائما بالخير ونترحم عليه ونسأل الله أن يجعل ثواب هذه الأعمال في ميزان حسناته، نتوجه إلى الله عز وجل بأكف الضراعة ونقول: اللهم يا ربنا نسألك الاستمساك بسنة نبينا، اللهم إنا نسألك الاستمساك بسنة نبينا ونعوذ بك من الانحراف عما جاءنا به نبينا. اللهم نور بالعلم قلوبنا واستعمل بطاعتك أبداننا وخلص من الفتن أسرارنا واشغل بالاعتبار أفكارنا وقنا شر وساوس الشيطان وأجرنا منه يا رحمن حتى لا يكون له علينا سلطان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.